بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. إن شاء الله هنبدأ مع بعض في جزء جديد هنتكلم فيه على المانج السي ام انفورميشن. التاسك ده من التاسكات المهمة جدا بعد ما خلاص حددت الاستراكشر، عملت الاي اس سي او ال Established Enterprise Configurator. ببتدي خلاص عايز أعين بعد كده موظفين وابتدي أحدد أضيف أقسام وأضيف موظفين وابتدي في خطوات بقى أكمل كل الكونفجريشن أو كل السيت اب بتاعتي. طب الخطوة اللي قبل ما أوريدي ما تبتدي تغير موظفين أو تبتدي تعمل أقسام أو خلافه، المفروض أنت هتشوف الداتا بتاعت الموظفين دي هتمشي بأني ستراكشر بأني شكل. يعني إيه الكلام ده؟ يعني مثلا الموظف اللي أنت الجديد اللي أنت هتضيفه مش ده هياخد نمبر؟ طب هل النمبر اللي هو هياخده ده هياخده من سيكونس، يعني هياخده اوتوماتيك ولا مانيوال؟ طب اوريدي على مستوى الانتربرايز يعني بشكل كامل كده عدد ساعات العمل قد ايه؟ طب طريقة الورك ريليشن شيب او الامبلوي موديل. عندي في اكتر من امبلوي موديل، عندي حاجة اسمها تو تير اللي هو بيبقى عبارة عن الورك ريليشن شيب مع assignment معينة، أو بيبقى فيه multiple assignment على أساسها بيتحدد له الراتب. يعني هياخد الراتب بتاعه على أساس الأساينمنت ولا على أساس حاجة اسمها term ولا على أساس إيه بالظبط؟ ففي يعني في بعض الكونفيجريشن كده البسيطة اللي لازم تتعمل تمام عشان أقدر أعمل عملية هايرنج للموظفين وأد ديبارتمنت وخلافه. طب إيه هي المعلومات دي؟ بنوصل لها اولا من حاجه اسمها HCM information. التاسك ده بنوصل له منين برضه هو كمان؟ بقدر ادخل هنا على حاجه اسمها يا اما من السيرش العادي اللي احنا عارفينه اللي هو من FCM، او بضغط على حاجه اسمها My Client Group واضغط على تاسك اسمه Workforce Structure. الورك ستراكشر دي فيها اغلب التاسكات بقى اللي احنا ان شاء الله هنبتدي نعمل لها عمليه مانجمنت. يبقى يا اما اسيرش عليها بشكل individual تاسك كده من السيرش عادي، يا اما اوريدي اضغط على حاجه اسمها ورك فورس ستراكشر. الانستنس شكله تقيل شويه. لا هي بتلود. تمام. بعد ما دخلت على الورك فورس ستراكشر دي الشاشه اللي هتطلع قدامي، انا محتاج اعمل ايه؟ محتاج امانج ال HCM information، التاسك اللي احنا اوريدي هنشتغل فيه، او مانج انتربرايز HCM information. هضغط على التاسك ده. مش عارف الانترنت عندي هو اللي تقيل ولا الانستنس نفسه هو اللي تقيل بصراحه، فمعلش هنستحمله شويه. تمام. ظهر التاسك قدامي دي الانتربرايز، طبعا اللي هي دول موجود فيها معلومات الانتربرايز ديسكريبشن، موجود فيها الورك داي، موجود فيها حاجه اسمها انتربرايز انفورميشن. طيب انا دلوقتي محتاج اديت مثلا في بعض المعلومات زي موضوع الورك داي انفورميشن، زي موضوع الانتربرايز انفورميشن واختلافه. هعمل ايه؟ عندي حاجه من اتنين، يا اما ابديت وعرفنا ايه الفرق ما بين الابديت والكوريكت خلاص، يا اما اعمل عمليه كوريكت. يعني اوريدي في معلومات موجوده انا ببتدي اعمل لها عمليه تعديل. تمام. ابديت اوريدي لا، يعني التو فيرجن هيكونوا موجودين. كوريكت هيبقى هو وان فيرجن بس لان انا اوريدي معلومات غلط انا بصلحها، هقول له كوريكت. ضغطت على الكوريكت بيقول لي طبعا ده الافكتيف ستارت ديت، المعلومات العاديه بقى عن الانتربرايز بتاعتي، النيم بتاعتها ايه. طبعا دي الانتربرايز لودد، احنا اتفقنا ان انا الفتره اللي فاتت كنت شغال فيها على الانتربرايز اللي هي انلود، يعني اوريدي ان هي انتربرايز واحده موجوده. الافكتيف ستارت بتاعي النيم، الستيتس ولا انا اكتب الاكشن ريزون، واتفقنا ان الاكشن ريزون ده احنا كمان ان شاء الله هنبقى نعمل له اللوك اب بتاعته ري اورجنايز. تعمله ايه بالظبط؟ ايه سبب ان انت تعمل الاكشن ده؟ بيبقى عندي بعض الاديشنال فيلد بقى اللي هي الفلكس فيلد موجوده. اللوكيشن طبعا موجود. في كل الشاشات بتلاقي فيه عمليه الاتاتشمنت، تقدر تعمل عمليه
الامبلوي موديل دي هنتكلم فيه على الورك داي انفورميشن. في الورك داي انفورميشن دي بتتعامل على اكتر من ليفل. يعني انا اوريدي في الورك داي انفورميشن لو فتحنا كده الاكسل شيت البسيط ده، تمام، ممكن اعمل ورك داي انفورميشن او بنقول عليها ورك تايم او وركر افيلابيلتي. ممكن تكون على مستوى الانتربرايز. على مستوى الانتربرايز حدد الوقت من الساعه كام للساعه كام. يعني انا والله الموظف عندي بيشتغل مثلا من الساعه 5 إلى الساعة مثلا من سوري من الساعة 9 للساعة 5. طيب أنا كده حددت خلاص إن الانتربرايز بتاعتي في الغالب توجيه أو ده اللي هيسرع على كل الموظفين اللي لو أنت اللي عدلت. تمام، في الغالب إن الناس كلها عندي شغالين من الساعة 9 للساعة 5. ده على مستوى الانتربرايز. بس في ليجال انتيتي بعينها ممكن لا يكون الموضوع يعمل حاجه اسمها اوفر رايت. يعني لو انا ما عملتش اوفر رايت، يعني ما جيتش هنا على حاجه اسمها ليجال انتيتي قلت له لا ده الشغل او الورك داي بتاعها من الساعه مثلا 10 للساعه 4، هي الليجال انتيتي دي طبيعه شغلها كده. تمام. طب انا لو عدلت التعديل ده يعني كده معناها ايه؟ ان انا اوريدي عملت حاجه اسمها اوفر رايت. يعني هي اوريدي على مستوى الانتربرايز بالكامل نفس وقت الشغل، بس على مستوى الليجال انتيتي دي بالذات لا، حصل تغيير ان الشغل فيها من الساعه 10 للساعه 4. طب انت لو ما كنتش حاطط المعلومه دي في الليجال انتيتي اللي احنا ان شاء الله هنشوفها، خلاص هي انهرت اوريدي نفس الحاجه. يعني هي من عمليه وراثه، يعني نفس معلومات الانتربرايز اللي هي يشتغل من 9 ل 5. طيب طيب ممكن يكون في الليجال انتيتي دي اقسام معينه ليها specific work type. يعني اوريدي ناس شغاله في الديبارتمنت مثلا الاي تي شغالين لا وقت غير الوقت ده. الناس الاي تي في الشركه عندي شغالين من الساعه 9 مثلا للساعه 9، شغالين 12 ساعه في الشركه. فده اوريدي ليجال انتيتي بالكامل. كل الناس اللي متعينين على الليجال انتيتي دي حاجه، وفي اوفر رايد على مستوى الديبارتمنت ده بالذات اللي اسمه الاي تي شغال ورك اور معينه. طب وفي وركر معينين داخل نفس القسم اللي اسمه الاي تي ده، مثلا كونسلتنج مش عارف اي تي مانجر مش عارف ايه الكلام ده كله. لا دول ما بيحتاجوش يجوا الوقت ده كله. دول بيجوا مثلا من الساعه 11 الى الساعه 6. هو ده الوقت اللي هم بيشتغلوه في الشركه. طب انت لو ما كنتش حددت على مستوى الوركر، لما تيجي تعمل ورك ان شاء الله هيبقى ما حددتش الوقت، هيروح على مستوى الديبارتمنت. لان في حاجه على مستوى الديبارتمنت اللي هو متعين فيه توقيت هي. طب ما لقاش، هيروح على مستوى الليجال انتيتي. طب ما لقاش ولا على مستوى الليجال انتيتي توقيت معين، ولا لقى على مستوى الديبارتمنت، هيروح للليفل اللي اعلى منه اللي هو على مستوى الانتربرايز. طب ده احنا اتفقنا بيتحدد منين؟ من هنا اهو. والله الستارت تايم كذا وال وال والاند تايم بتاعه كذا، وهو اوريدي ده كده بيبقى حوالي شغال 40 ساعة في الأسبوع. شوف بقى أنت هتحددها أسبوع مانث يير إيه بالظبط، فتبتدي تحدد عدد الساعات اللي الموظف ده اشتغل. فدي أول معلومة طبعا مهمة جدا، اللي هو هي الورك داي انفورميشن. طب الجزء اللي احنا بنتكلم فيه حاليا اسمه ايه؟ انتربرايز انفورميشن. بنبتدي نحدد منه معلومات كتيرة. احنا هنفوكس في الفيديو ده بس على موضوع الامبلوي موديل. عندي في الامبلوي موديل عندي حاجة اسمها تو تير بأشكالها، وعندي حاجة اسمها 3 تير. هنتكلم إن شاء الله على الاثنين دول. عامة في الأبديت الجديد من الانستنس الحديثة دلوقتي، موضوع ال 3 تير ده خلاص مبقاش موجود. بقى عندي الموضوع كله 2 تير. طب ايه الفكره 2 تير او 3 تير ده؟ ان شاء الله هنتكلم فيه. طبعا عندي حاجه اسمها سيرش عشان تقدر تسيرش على نموذج معين. لو قلت هنا سيرش نجيب 2 تير اهو هنا required value. تمام، هنا ممكن لو في حاجه مش ظاهره قدامك بتقدر تظهرها بعمليه السيرش. طب ايه فكره بقى الامبلوي موديل؟ نرجع بقى دلوقتي نسيبنا خالص من الانستنس ونرجع للسلايد اللي موجوده دي. السلايد اللي موجوده دي هتوضح لنا قوي فكره التو تير
عندي مثلا من ضمن النماذج اللي احنا كنا هنشوفها عن الانستنس دلوقتي، عندي حاجه اسمها تو تير سنجل اساينمنت. يعني ايه الكلام ده؟ لو بصينا كده على السلايد، عندي تو تير سنجل اساينمنت. التو تير اللي هي ريليشن شيب ما بين الانتربرايز والوركر نفسه. فعندي والله في وركر الهاير ديت بتاعه كذا، الورك تايب بتاعه امبلوي، الليجال امبلوير اللي هو شغال عليها هي اسمها كذا، والاساينمنت بتاعته ان هو مثلا بروجكت مانجر، ودي تفاصيل عنه ان هو البيرسونال تايب بروفيشنال، الجريد 4، والسالري بتاعته دي. يعني هو شغال ايه في المؤسسه. تو تير علاقه ما بين الانتربرايز تمام والموظف نفسه. ليه سنجل اساينمنت. هو الراجل ده في الاول وفي الاخر كل شغله ان هو بروجكت مانجر، ودي الحاجه اللي بياخد مقابل ليها السالري بتاعته. طب عندي حاجه اسمها تو تير مالتيبل اساينمنت اهي، زي ما احنا شايفين هو ده الراجل اهو، تاريخ تعيينه وبياناته بالكامل، بس عنده تو اساينمنت. اول اساينمنت اللي هو هيشتغل بروجكت مانجر، تاني اساينمنت ان هو هيشتغل ترينر. وفي ممكن يكون السالري ليفل نفسها يا اما على مستوى الاساينمنت يا اما على مستوى حاجه اسمها تيرم، او يعني هو اوريدي هو خلاص هو موظف موجود وشغال الشغلانتين دول. يعني دي 2 اساينمنت تمام، بياخد على الاثنين مرتب واحد، او يا اما يكون هو اوريدي بياخد على كل اساينمنت سالري. يعني في الحاله اللي احنا شايفينها دي ان هو بياخد على الوظيفه الاولى 5500 تمام، او 55000 سوري، وتحت الترينر بياخد 30000. فده كده شكل التو تير، سواء سنجل اساينمنت او مالتيبل اساينمنت. عندي شكل ثالث اللي هو حاجه اسمها ويز كونتراكت. يعني ايه ويز كونتراكت؟ ده بيكون فيه بعض المعلومات بتاعت الكونتراكت بتاعته، زي لوك اب داتا كده موجوده فيها المعلومات الخاصه بالكونتراكت او بالعقد الخاص بيه. ده نموذج صغير للثري تير. عندي مثلا موظف تمام، ليه تاريخ تعيينه والورك تايب بتاعه والليجال امبلوير اللي هو شغال عليها اللي هي الورك ريليشن شيب. وعندي هنا حاجه اسمها الامبلويتر. الموظف ده التايب بتاعه بروفيشنال والجريد بتاعه بي 4 والسالري دي، يعني هو بياخد السالري على اساس الترم. واوريدي الاساينمنت بقى اللي هو اللي هيشتغل عليها الموظف ده تو اساينمنت اللي هو بروجكت مانجر او ترينر. فده الاشكال المختلفه سواء 2 تير او 3 تير. فانا طبعا يكون الرسمه البسيطه دي موضحه لي الدنيا تمام. اوكي، هناك كان اوريدي كان بياخد السالري بتاعته بيزد على الاساينمنت، بياخد على الوظيفه الاولى مبلغ وعلى الوظيفه الثانيه مبلغ. كان اوريدي هو موظف والاساينمنت بتاعته. هنا لا، هنا عندي حاجه اسمها الموظف والترم اللي هو الوظيفه بتاعته نفسها، والاساينمنت بقى اللي هو اوريدي داخل عليها في الشركه. فده شكل ال1 تير، 2 تير وال3 تير. ده طبعا بيتظبط على الانستنس بالشكل ده اللي هنا. هتيجي تعمل القصه بتاعتك ازاي. والله مثلا 2 تير مالتيبل اساينمنت حددتها. عندك تحت حاجه اسمها السالري ليفل بتاعته، هل هو هياخدها على مستوى حاجة اسمها الترم ولا على مستوى الاساينمنت. تمام، طبعا ده في جزئية البيرو إن شاء الله هنبتدي نناقشها بشكل قوي جدا يعني. معلومات إضافية بقى هنبتدي إن شاء الله نشوفها في الفيديو الجاي إن شاء الله. يبقى إحنا الفيديو ده كل اللي إحنا اتكلمنا عليه إن أنت إزاي أصلا تبتدي تمانج ال HCM Enterprise Information، هدفها إيه. تمام أوكي، وخدنا أول جزء كده بسيط منها اللي هو الامبلوي موديل والورك داي انفورميشن. السلام عليكم ورحمة الله.